ازاي اخس؟ ده تقريبا اكتر سؤال سمعته من يوم ما دخلت كلية الطب. ناس كتير جدا بتسألهولي. الموضوع الحقيقة بسيط. انا هقول لك على شوية ادوية هتساعدك في التخسيس، ولكن الاهم من الادوية هو ان انت تعتمد على نظام غذائي مناسب. كمل الفيديو للاخر. حقيقة عملية التخسيس دي عملية معقدة جدا، ولكن ببساطة كده انت عشان تخس انت محتاج ان انت اهم حاجة تعملها هو ان انت تقلل السعرات الحرارية اللي انت بتاخدها على مدار يومك، وده عن طريق ان انت بتقلل النشويات وتزود خضروات اكتر. طب في ناس تانية بتقول لي ليه يا طبيب لو انا اكلت مرة واحدة في اليوم هل ده يخليني اخس اسرع؟ اقول له بالطبع لا. مفيش حاجة اسمها ان انت تاكل وجبة واحدة في اليوم ده يخليك تخس اسرع، لان جسمك هيتعامل مع الموضوع بصورة عكسية، وهيفهم ان انت بتاكل قليل جدا او بتاكل مرة واحدة، فهيبتدي يخزن دهون اكتر عشان يعتمد عليها في الوقت اللي انت بتاكلش فيه. فعشان كده انت ممكن تاكل عدد مرات كتير، يعني كل 3 او 4 ساعات تاكل وجبة، ولكن تكون وجبة خفيفة تكون فيها خضروات اكتر وما فيهاش كربوهيدرات كتير، تحافظ على البروتين لان ده اللي بيحافظ لك على عضلاتك. وممكن تعتمد على شوية حاجات تساعدك، يعني مثلا لو انت عايز ادويه تقلل امتصاص الدهون انت ممكن تعتمد على اي صنف من الاصناف دي. اما لو عايز تعتمد على ادويه من اللي بتقلل الشهيه فانت ممكن تعتمد على اي صنف من الاصناف دي. واهم حاجه تعملها هو ان انت ما تنسقش ورا اي حد بيخليك تاخد اي حاجه مجهوله المصدر. اي حاجه تاخدها لازم تبقى مستشير فيها طبيبك. ما تنساش تعمل لايك وشير واشتراك في القناه لو انت على يوتيوب، وتعمل فولو لو انت على تيك توك عشان يوصلك كل جديد.